السلام عليكم الشباب، كنتمنى تكونوا في الف الف خير ومرحبا بكم في فيديو جديد في دورة تعلم ال SEO من الصفر الى الاحتراف. في الفيديو اللي فات كنا درنا واحد التقديم على ال SEO technique او لا technical SEO، وباش نكونوا متفقين هو انه technical SEO ما فيهش غير داكشي اللي هضرت عليه في الفيديو اللي فات، mais كاين بزاف ديال الحاجات اللي كثارين ما هضرتش عليهم، بحال مثلا ال canonical links، ما دويتش على ال hreflangs، ما دويتش على ال dynamic parameter links. هادشي كامل ما هضرتش عليه وغيره الكثير، حيتاش داكشي ما عندوش واحد التاثير كبير على ال SEO ياك، و الا مشيت كنهضر عليه راه ما غاديش نتقاضى. ال technical SEO خاصها دوره ديالو بوحدو، نبقى نهضر عليه حتى نعيا وما غاديش نسالي وما غاديش يساليو les astuces. ولكن هذاك الشيء كامل ما عندوش واحد التاثير كبير على ال SEO، donc هضرنا غير على داكشي اللي مهم. اما المسائل الاخرى فراها جاية مع الوقت. donc هذا الفيديو هذا غيكون تطبيق لداكشي اللي كنا هضرنا عليه في الفيديو اللي فات. غنعرفوا كيفاش ن étudier و technical SEO بال keyword اللي كنا دوينا عليها اللي هي déménagement Paris. انا اختاريت هاد ال site web هذا باش ندير ليه l'étude، باش ندير به l'exemple. كيف ما قلت لكم بلي l'outil اللي كنخدم بها هي هادي، سميت هي extension ديال كروم سميتها Detailed SEO. كيف ما كت cliquer عليها فراه كيطلعوا لك هاد les données اللي هنايا. هذا كيتسمى ال meta title ولا ال meta titre، راه هو هاد le titre اللي تيكون مكتوب هنا. عندنا عاوتاني la méta description، هذا ما عندوش، هي اللي كتكون مكتوبة هنا. هذا le lien ديال la page، الا كانوا فيه des paramètres dynamiques فراه كطلع لك هنا non indexable، ولا كطلع لك هادي بالصفر، donc راه انت وزهرك. ال dynamic parameters هما دوك les liens اللي كيكون فيهم بحال ما هكذا مثلا، بحال ما هذا مثلا، هذا كيتسمى dynamic parameter link، حيتاش فيه علامة استفهام ومن وراها كاين هاد الكتبة هادي اللي هنايا، فراه جوجل ما تيبغيش انه ي indexer هاد النوع ديال les pages، خص يكون واحد ال lien اللي كتسمى lien statique، ما يكونش lien dynamique. عندنا عاوتاني ال canonical link. ال canonical هو ال lien هي اللي كانت عندك واحد la page اللي dupliquée، فراه كتعطي لجوجل كتحط ليه ال canonical link اللي هو تيكون le lien اللي خصو يت index، حيت جوجل ما تيبغيش ي indexer جوج تاع les pages بحال بحال اللي تيكونوا dupliquées. donc انت كتختار من page اللي بغيتي تقول لجوجل انا indexer ها، كتكون هي ال canonical link. وانت باش تخرج من هاد المشاكل كاملة خلي غير page وحده، لا عندك جوج ديال les pages dupliquées، donc حيد وحده وخلي الاخرى، ولا الاخرى رجعها ما كت index اش. عندنا هنا ال keywords ما محطوطينش، ال publisher، هاد المهم هادو مسائل ماشي مهمين في ال SEO. عندنا هنايا ال H1، هنا دابا ال heading structure اللي كنا دوينا عليها في الفيديو اللي فات. الا شفتو هاد السيد هذا راه محترم ال heading structure، ال H1 عنده واحد، H1 عنده H1 واحد صافي. وبالنسبة les titres الاخرين فراه واخد فيهم راحته. عندك H2 داير منه 5، H3 داير منه 32، H4 ما دايروش، يقدر يدير فيه حتى 100 ما كاينش مشكل. المهم راه H1 يكون منه غير واحد فقط. هذا le lien ديال robot txt file غنشوفوه. donc هو هذا robot txt file. كيف ما كتشوفوا دايرنا disallow لهاد le lien هذا، حيت هادي هي la page ديال ال login تاع ال admin، ما بغاش ان les moteurs de recherche انهم indexer و ليه la page ديال ال login، donc داير ليها disallow. هادي مخليها م allow يها، يعني واخا كاينه وسط من WP admin ولكن مخليها exclude ها، بحال قلتي دير ليها exclude. هادو les liens ديال ال sitemap، sitemap هي هادي، هادو هما les liens ديال sitemap. donc ال moteur de recherche فاش غادي يدخل لهاد la page هادي اولا فاش يدخل لل robot txt file، فراه غادي يدخل لهاد les liens هادو ديال ال sitemap باش ي checker هم. حنا ندخلو لها من هنا من l'outil ديالنا، ال sitemap هي هادي. ال sitemap ديال ووردبريس كتكون بهاد الشكل هذا، كتكون انيقه واحد شوية، ولكن normalement والعادي هو ان ال sitemap كتكون بهاد الشكل هذا. بطبيعة الحال انت ماشي مطالب انك تفهم هادشي شنو هو كيعني، وماشي مطالب تصوبو. الا كنتي خدام SMMS فراه هو غيصايب ليك هادشي راسو، سوا WordPress سوا Shopify سوا YouCan، كيف ما كان نوع هاد ال CMS فراه غادي يقاد لك ال sitemap راسو. Sinon هاد les liens هادو ديال ال site web ديالك غتعطيهم ChatGPT وقول لي صايب لك sitemap، صافي. وانت صايب واحد ال fichier سميه sitemap.xml وحط فيه الكود اللي عطاك ChatGPT و uploadيه لل site web ديالك. نكملو l'outil ديالنا، checking ديال l'outil ديالنا. هنا كيعطينا العدد ديال الكلمات اللي كاينين في la page، هنا اللغة باش مكتوبة la page، désolé، هنا نشوفو ال heading اللي عندنا كيفاش محطوطين. عندنا ال H1 هو هذا، وسط من H2، وسط منو des H3، عندنا H2 اخر، H2 اخر، H2 اخر، وسط منو des H3 عاوتاني H2. مثلا هاد الكلمة هادي déménagement professionnel à Paris، الا جينا نقلبو نشوفو فين مكتوبة نلقاوها محطوطة هنا. Donc هذا هو l'H2 اللي شفناه قبيله، هو هاد l'H2 اللي شفناه هنايا. هنا الكمال، هنا les liens عندك 74 link، 19 unique، 70 internal. Internal c'est-à-dire كيصيفطو لواحد la page اللي وسط من ال site web. ال external 4، external يعني كيديو لشي site اخر ماشي وسط من ال site web، زعما هاد ال lien مكيديش لشي page وسط من ال site web، mais كيدي ل site web اخر. عندنا les images كاين غير ثلاثة، جوج ما عندهمش ال alt وجوج ما عندهمش ال title. ال title هو داك le titre اللي تيكون في l'image، تيكون في الكود ديال HTML، وال alt هو واحد le texte اللي كيقول الروبو ولا ال moteur de recherche اشنو هو كاين في التصويره، حيتاش ال moteur de recherche ما كيعرفش التصويره شنو هو فيها. مثلا هاد التصويره هادي راه فيها راجل هاز كارطونه وكاينه مرا اللور، ولكن ال moteur de recherche ولا ال crawler ما كيعرفش هادشي شنو هو. Donc هداك الشيء اللي كاين في التصويره كنوصفوه في ال texte ديال ال alt، كنوصفوه في ال alt. ال schema markup حتى هي داخله في ال technical SEO، mais الصراحة ماشي بديك الاهميه، واخا ما تكونش عندك راه ماشي مشكل. وكيبان لي راه déjà كاتبين هنا، قال لك you don't need to have it though it has many use cases, it's usually fine if this tab is empty. يعني واخا ما يكونش عندك schema markup فراه ماشي مشكل. ال hreflang الا كان عندك site web اللي multilingual، فيه زعما بزاف ديال اللغات، وبغيتي كل page تراكب بوحدها، مثلا la page ديال العربية تكون مراكيه بوحدها، la page ديال l'anglais تكون مراكيه حتى هي بوحدها. يعني اللي كيقلب مثلا بال français يطلع ليه la page ديال ال français، اللي كيقلب في جوجل ب l'anglais يطلع ليه la page ديال l'anglais، اولا على حسب ال zone géographique. المهم هذا حتى هي مسالة تقنية اللي معقدة شويه، غادي تضيع لنا الوقت بزاف. هنا ال social media صراحة هي ماشي شي حاجة اللي مهمه. Advanced حتى هادي ماشي شي حاجة اللي مهمه، تخلي هادشي كيف ما هو. بغيتي des options اخرين فراه كتعطيه l'autorité، كتعطيه permission وكتعطيك des options اخرين. كاينه tool الثانية هي ديال ال hrefsnit، كيف ما كتشوفوا راه الشكل ديالها شوية خايب، ولكن ما عليناش. هذا ال meta title، meta description راه ما كايناش. La date de publication هادي، l'heading structure، عندنا l'indexabilité واش la page قابله انها ت indexa ولا لا. La structure des données هادي هي ال schema markup اللي كاينه اللي شفناها قبيلة في ال detail. ال social media شفناها تماك. Les images les zones هنا كيقول لك اش من image اللي ما عندهاش ال alt، مثلا غنديرو alt manquant، طلعوا لي التصاور اللي ما عندهمش ال alt، غادي نمشي site web ديالي وغادي نزيد لهم ال alt عادي. كيفاش كتزيد ال alt للتصويره؟ فراه الوقيته فاش كت uploadيها في اي CMS راه تيقول لك زيد ال alt. الا حاولتي ترد البال غادي تلقى واحد ال champ فين كتعمر ال alt ديال التصويره. كيبان لي هادشي اللي كاين بالنسبة l'outil ديال Ahrefs، المسائل الاخرى ماشي ضرورية. كاينه واحد l'outil اخرى اللي كنخدم بها. سميتها Seobility. كيعطيوك ثلاثة ديال les essais في النهار فابور، و الا درتي ال login راه كيعطيوك خمسة. كتحط lien ديال ال site web ديالك هنا، كدير analyze website و voilà، كيطلع لك واحد ال score هنايا ديال ال site web ديالك ولا la page ديالك شحال optimisée، وكيعطيك حتى النصائح على حساب باللون ديالهم، على حساب الخطوره. مثلا meta description شي حاجة اللي critique بزاف فراه دارها بالحمر. عندنا هنا response time. response time ما كنعتمدوش على هاد l'outil 100%، كنعتمدو على PageSpeed Insights. دابا بغيت نراني واحد le test في PageSpeed Insights. PageSpeed Insights و تنكليكيو، تحطو ال lien ديالنا ونديرو analyze. نحيدو هاد la page هادي، نحيدو هادي، هاهو مازال كي ندير ال diagnostic ديالو. نجي نشوفو l'outil ديالنا. الصراحة هاد l'outil هادي détaillé اكثر، فيها des détails اكثر، وماشي غير في ال technical SEO، mais في بزاف ديال الحاجات. عندنا ال title مثلا تيقول لك باش احترمتي كاع les normes اللي خصها تكون في ال title. مثلا ما خصوش يكون، خصو يكون ما بين 462، خصو يكون عفوا maximum 580 pixels في العرض باش ما يتدركش في التليفون، وما يكونوش عندك كلمات معاودين. donc معلوم تشيك عليهم بلي راهم c'est bon. meta description ما كايناش. la page واش قابله انها يدوز لها ال robot. crawlability، les liens، les langues، هادشي شفناه. hreflangs تا هو شفناه ماشي بال détail، المهم عرفنا شنو هو. nom de domaine، هنا قال لك كاين مشكل ان nom de domaine سميتو طويلة بزاف. Nom de domaine ماشي subdomaine، donc راه مزيان. المهم تعطيك بزاف تاع les détails، حنا ندوزوهم بالزربه. روبوت تا هو راه عطاك هادو tags هادو حتى من بعد نشوفوهم. عندنا ال content 3404 ديال الكلمات، 3404. الا رديتو البال راه les outils الاخرين كل وحده فيهم شحال قال ديال les mots اللي فيها اللي في la page، حيتاش ما كيكونش داك الرقم exact، كل tool شحال كتقول لك، ولكن تيكونوا مقاربين. وحده قالت 3400، وحده قالت 3500، donc c'est bon. الخايبين وحده تقول 3500، وحده تقول لك 230. الا كانوا 3000 3000 3000 فراه c'est bon. المهم هاد القضية ردوا ليها البال، راه هاد ال tools ما تيعطيوكش العدد ديال الكلمات مضبوط، ولكن تيكونوا مقاربين. كما كتشوفوا هاد الناس هادو احترموا كاع les normes تقريبا ديال الكتابه. اللي مهم عندي في هادشي كامل هو انه ما تكونش la phrase طويلة بزاف، ما تكونش قصيرة بزاف. هما قال لك the average number of words per sentence is 18.02، يعني 18.2.02 كلمة في par phrase راها مزيانه. الا كانت مثلا جيك داو 30 كلمة في la phrase راها مصيبة. هادي غنشوفو هاد القضية، هادشي كامل اللي هنايا غنشوفوه ملي غنبغيو نتعلمو كيفاش نكتبو SEO friendly content. L'optimisation pour mobile حتى هي راه déjà كاينه هنايا. Bold and strong tags هما داك الكتبة اللي en gras. كاين 72، زعما هاد strong tag طويل بزاف، ما خصوش يكون طويل. وإلا كان عندك شي كتبه en gras كتعاود بزاف تاع المرات فراه تينبهك تيقول لك ما ديرش la sur-optimisation ولا ال over optimization، يعني ما تبقاش تاخذ شي كلمة تبقى ترجعها gras en gras بزاف. هنا الروبو كيحس لك بحال باغي تغش، بحال باغي تمانيبيولي. هنا قال لك تصويره وحده ما عندهاش ال alt، هو الصراحة كاين كتر، كاين جوج ما عندهمش alt. Social networks ماشي زعما شي حاجة اللي مهم بزاف. Additional markup حتى هما مزيان. HTTPS c'est bon، ما عطلش دير غير شرطه وحده هنايا. The heading، the H1 heading is perfect، يعني ما طولش بزاف، ما صغيرش بزاف، ما معاودش. هادو ما تديوش في هاد الهضرة هادي، هادي ديما كيقولها ولكن ما تديوش فيها. Internal links، external links. المهم هادشي راه كافي اللي شرحت، donc راه مزيان. نشوفو l'outil ديال ال performance، عطاتنا 74. الصراحة 74 واحد الرقم اللي زوين. المهم تشوفو هادي عندك accessibility وال best practices وال SEO، ما تديوهاش فيهم، حيتاش الصراحة هاد l'outil كضرب وتزقل فيهم، وكاين des outils احسن باش تيستي بهم هاد المسائل. mais حنا غادي نشوفو غير ال performance هي المهمه. عطاتنا 74، donc 74 c'est top الصراحة par rapport بزاف ديال les sites web، فراه 74 شي حاجة اللي مزيانه. donc ممكن تشوف des sites اخرين كتلقى 18، كتلقى 20، كتلقى هادي بالحمر، ما كتلقاش الصفر. واحسن métrique ولا احسن رقم فهو من 90 الفوق. الا قدرتي دير من 90 الفوق. هنا تيقول لك شنو هما كل حاجه، شحال ديال الوقت خدات، وشنو هما الحاجات اللي تعطلوا، شنو هما الحاجات اللي بلوكاو ال loading. المهم بزاف تاع les détails تيكونوا هنايا. عندنا عاوتاني بالنسبة ل technical SEO عندنا Google Search Console، استغفر الله، فراه تا هو مزيان في ال côté ديال SEO technique. حنا غادي نشوفو دابا غير technical SEO، ما نشوفوش Google Search Console كامل. عندنا هذا ال site هذا راه كنتيستي به. donc غادي نجيو بالنسبة لل sitemap، اللي بغينا نحطو ال sitemap ديالنا في جوجل، فراه كنجيو لهاد ال partie هادي، كنديرو sitemap، كنحطو lien هنايا وكنديرو submit، وكتليست عندنا هنايا. هاد ال sitemap هادي طالعه فيها couldn't fetch، يعني كاين فيها شي مشكل. وإلا كانت ال sitemap ما فيها شي مشكل فراه كطلع لك مكتوب هنا success. هنا ريموفلز، الا كانت عندك شي page ما بغيتيهاش تبقى مرانكيه ولا ما تبقاش طالعه في جوجل، فراه كتجي هنا كدير new request وكتحيد la page. Core Web Vitals، هنا بالنسبة la page ولا ال user experience، ال performance، l'accessibilité ديال ال site، يعني ال user experience en général كطلع لك هنايا. هنا ما كاينش data كثيره، donc طالعه خاويه. كيف ما كتشوفوا هذا site web اصلا ديال ال performance راه حتى 28 21 impression في الشهر، donc راه هذا غير site ديال ال test. هنا كاين manual actions، الا كان عندك شي مشكل وتدخل l'équipe ديال جوجل manuellement فراه كيطلعوا لك هنايا. وعندنا security issues، الا كان عندك شي مشكل في ال sécurité فراه ال site web ديالك تيكون مهدد من بانه يتحيد من جوجل، donc خصك تبقى راد البال لهاد المسائل هادو. اصلا كان شي مشكل راه غادي يوصلك mail ولا يطلع لك هنا في notification. بالنسبة لل settings كاين فيها مسائل اللي هي تكنيك، مثلا robots.txt كيطلع لي هنا بلي راه valide، هايا fetch، donc راه مزيان. طالعين بعض ديال ال issues ولكن ماشي مشكل. عندنا ال crawl stats، هنا كنشوف les statistiques ديال ال crawler، شحال من مرة عندي ال site web. كيف ما كتشوفوا رجع عندي 212 مره هما هادو. هنا كنشوفو شحال ديال ال data اللي خداها، وهنا كنشوفو average response time، فاش الروبو ولا ال crawler كيدخل ال site web شحال ديال الوقت كيخصو يتسنى باش ال serveur يجاوبو ويعطيه les données اللي تيقلب عليهم. الا جينا نشوفو اطول مده كانت هي 851 millisecondes، هذه اطول مده، donc راه مزيانه. انت حاول تدخل هنايا، الا ما كنتيش عارف راه في الفيديو اللي جاي غنوريك كيفاش دير setup ديال Google Search Console. الا déjà كان عندك فراه خصك تدخل هنايا وتشوف شحال ديال الوقت average response time عندك. الا لقيتيه 2 ثواني الفوق عرف بلي راك في مشكلة كبيره، حيتاش كتحرم راسك من واحد ال crawling اللي كتير بزاف، يعني الروبو ما تيلقاش راحته باش انه يكرولي لك ال maximum ديال les pages. كنا قلنا واحد القضية في ال crawling ولا في الفيديو الاولاني، هو انه ال crawler كيدخل لل site web على قبل جوج ديال الاسباب. السبب الاول هو انه ياندكسي les pages اللي لا تكرياو، والسبب الثاني هو انه يدير ال mise à jour تاع les pages اللي تبدلات فيهم شي حاجه، اللي كتسمى ال purpose، يعني السبب. ال purpose هنايا هو انه هو 100% ديال les pages كيدخل لهم الروبو غير باش يدير لهم mise à jour، يعني يشوف واش تبدلات فيهم شي حاجه، وما كاينش les pages اللي لا تكرياو باش يكراو ليهم، حيتاش هذا site web ديال les tests وما كنكري فيه حتى شي page الصراحه. Donc هذا ما كان بالنسبة لل technical SEO. ال technical SEO كيف ما قلت لكم فيه بزاف ديال المسائل اللي ما يمكنش نكوفريوهم كاملين، ولكن غادي يجيو مع الوقت، فهمتي؟ كل مرة غادي طيح في شي case study ولا كل مرة غادي طيح في شي حاجه، لا ولا غادي طيح في شي situation اللي غتخليك انك تتعلم ديك المساله. وكاين شي حاجات اللي مهمين حتى هما اكثر من technical SEO، داكشي علاش ما يمكنش نبقاو محكرين غير technical SEO ونساو دوك المسائل كامله. الدورة غطول بزاف الا بقينا كنهضروا على غير ال technical SEO. داكشي علاش هضرت غير على هاد المسائل هادي، وهادشي اللي هضرت عليه دابا راه اصلا كافي باش انك تخدم وتمشي مزيان. بالنسبة للفيديو اللي جاي غادي نهضروا فيه على setup ديال ال SEO فاش يلا كتكري شي site web، وغادي نمشيو ب WordPress. صراحة مرة مرة غنعطي des exemples في ال Shopify، ولكن ال site web ولا ال plateforme اللي غادي نخدموا عليها بزاف فراه هي ال WordPress، حيت هي الاكثر استعمالا واكثر الناس كيخدموا بها و open source، يعني متاح لكل شيء. وهذا ما كان بالنسبة لهذا الفيديو هذا، ونشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله، وتبارك الله عليكم.